حبيبي عبود. وانا احب الحجين المرتبين. شنو هالاناقه؟ شنو هالترتيب؟ انت متزوج مو؟ اقول لك باوع. نزوج؟ باوع، لا، احنا هسه عوف هاي مال الزواج. إيه. لا تورط بهاي المشكله، عوفها ختولي. إيه. احنا تزوجنا وحده وهاي للعمر تالي تالي قبل رواية وتلام وتعود يعني. اما مناوي جديد مبين. لا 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 لا. مبين انت شغال حجي. لا تسوي لنا مشاكل. مبين انت شغال ومرتب. لا تسوي لنا مشاكل عمي. لا لا، انا مقتنع بوحده وهذا هو وخليها، ما لنا شغله، نباوع. زين. نتفرج. ما اطول عليك، اذا طب للجنه شو تسوي بالجنه اول يوم بالجنه؟ بالجنه؟ إيه. تعرف شو اسوي؟ إيه. ما اقدر اقول لك عمي. شو تسوي؟ شو تسوي؟ اخذ حور العين يابا. حجي حاب تجيب التوفيق. انا ناشد من قناتك. إيه. احمد، اريد لي زوجه فرنسيه. زوجه فرنسيه؟ اي نعم. خلص اللقاء. عبد الحي. عبد الحي. عبد الحي الناشد من خلال قناتكم الموقره زوجه فرنسيه. ان شاء الله تجيك زوجه فرنسيه وش عايشه. thank you. عبد الحي عين على بدار ورا.